بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. इसको दोबारा पढ़ेंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.